الناس في الفيديو والناس تكتب لنا في الكومنتات اتكلم اهو وش التنين بالظبط اهو شبه ميلو بس اللون من ورا شبه كلب اللي عندك هاك ايه ده لايك مش عارف اسمه ايه ده انا ولا جدع شفتوا بقى شفتوا طلعنا بقى وقلنا نتمشى ونجري بالموتوسيكل بصوا بقى رحنا لغايه فين اهو اهو شفتوا اهو شفتوا بقى السهره بتاعتنا تحية لأهل اسكندرية كلهم اهو فين يوسف اتكلم على ايه يا يوسف مدرب الشراسة الولا عمر بتاع الشراسة اهو اهو دول اللي احنا قلبهم الشراسة كباتن بص يا جماعة انا واحمد مايكل خلينا العيال دي كباتن والله والله بصوا يعني بيعملوا نمر على النت وعلى اليوتيوب وعلى الفيسبوك ويموت قدام الكلب ايوه كده قرب كده تعال انت تعال انت اللي بتنام الكلاب بينام وبتنام المغناطيس اه كده فينك يا كروان من قلب اسكندريه اهو اهو امبارح في دمنهور والنهارده في اسكندريه اهو احلى تحيه لكل الناس الحلوه اللي منوره معانا مساء الخير مساء الفل مساء العسل كل حبايبنا وكل متابعينا احلى 100 مليون مسا عليك خلصنا المزرعه واخدت جزء الاشباح دول وقلنا نطلعوا فيها مروان قلنا نطلعوا نتمشوا شويه كده اهو يعني احنا دلوقتي تقريبا بين الساعه 12 ونص و 12 ونص و5 قلنا نطلعوا نتمشوا شويه كده اهو ونطلعوا الجو بقى هادي وانا والعيال دي شكلها عايزه تاكل زبادي ايه رايكم الجو هادي والعيال عايزه تاكل زبادي السلع السلع فطبعا قلنا بقى ايه بيبقى طول اليوم فارما من الشغل والمزرعه والكلاب بنطلعوا كده نتدنجل شويه كده اهو واحنا ماشيين وربنا المستعان يلا بينا اوعى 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 المطب اوعى تعمل فهلاوي الشغل ما جابوا صلي يا
سيداتي وسادتي، بنقل لكم الحدث التاريخي. انا وعيالي الشياطين مروان وعمر هوبا فوق كوبري التاريخ، واحنا بنمثل. يلا يا عمر، يلا ما تقولنا حاجه. يلا ها ايه ده؟ بص على الكور. مين اللي هيخش عليه؟ ايه يا يوسف؟ ايه؟ تعالى يا عمر كده قرب يا عمر. امسك من ده الخشبه دي؟ امسك من الناحيه الثانيه. خش عليه. بالجنب بس. اه مع الكورة على الجيم. بابا امسك الناحية التانية بالجنب. ولع. ايوه امسك يا بابا، عدل يا بابا بتاع الخشبة. امسك يلا. امسك يلا. اجمع طالع. ارجع ورا كده، ارجع ورا، ارجع ورا انا، ارجع على ورا لك شوي. كلب ده حلو ولا الصغير ده محامي؟ حلو حلو. ها ارجع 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 ورا كده، ارجع ورا ورا. تسع شهور ورا بس. تسع شهور لسه عايش. اسمه هرم. هرم ده هرم وده ومال. ايه المشكله؟ ولا ابنه ابنه يا يوسف؟ لا ده ابن اخته. ابن اخته يا عم ما تتريقش. ابن اخته. شفت بقى؟ شفت عايز تتمشى؟ اديني بمشيك اهو.
حبيبي واخويا وصاحبي اهو.